هذا مهدي صاري شغل زعما الناس اللي لاباس بها في البلاد، لاباس به زعما Porsche، Lamborghini، Evoque، عنده صالة تاع بيار في دالي ابراهيم. يطلع story في السناب، على جالنا السناب ما نحبوش، يطلع السناب هكذايا. ونزيدك حاجة، البنت اللي ما كانش عندها باش تخلص ودرت واش درت معاها، عيب عليك. ودوكا رانا نشوفوا منى العاهرة، منى الإمام راح تدير معاك كليب في ال yacht ديالك، و les Algérois كاع يعرفوك. شفت الفيديوهات تاعك كاع راهم عندي، كي تدي البنات ال yacht وتوصلهم لوسط البحر وتقول لهم دوك كيفاش، يا نوليو يا ما نوليوش، عندكم le choix. شفت الفيديوهات تاعك كاع راهم عندي. ما قدروش يشكو بيك، انا نشكي بيك باللي انت تهددهم بالفيديوهات تاعهم. انا en personne نبعث الفيديوهات هادو كاع، نبعثهم من تما. ما حشمتش، ما حشمتش. على بالك الفيديوهات راني نشوف فيهم، ما راني هنا وراني نكذب. Non non non، ما نقدرش ندير même الصوت، ما تقدرش. Non non non. عنده صالة تاع بيار في دالي ابراهيم، ويسكن في دالي ابراهيم، واسمه مهدي.